السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غادي ندير معكم واحد الخريجة في الصراحة لواحد الفيرما تيقولها دار ميمونة، فيرما اللي قالوا علينا عليها الناس، وصراحة حنا مشينا نشوفوها، صراحة زوينة. الا جينا من جهة قنيطره غتدخلوا من العرجات، ولا كنتو في سلا غتدخلوا ليها من سلا جديدة جهة الفيرما ديال مولاي رشيد، وغادي تدخلوا وغادي تمشيو. كتشدوا الطريق، هذه هي الطريق اللي شديت انا من العرجات ومشينا. صراحة زوينة بصراحة، الانسان يبدل شوية الاجواء ديال ديك المدينة وداكشي، يدخل الاجواء شوية ديال البادية. وكاين في الطريق كيطيبوا الخبز، كيطيبوا في العواد، كيطيبوا الرغايف، كيطيبوا. على فكرة ديو معكم لهاد دار ميمونة ما كيطيبوش فيها الرغايف وداكشي، كيديروا غير les boissons، قهوة واتاي. ديو معكم، حنا حتى مشينا عاد مشاو ولادي رجعوا الطريق جابوا الملوي. ديو معكم الملوي والخبز في يديكم، الا بغيتو خبيز الا بغيتو الملوي وديو معكم. ها هي. وهي في الصراحة منين مشينا غير par hasard كنقلبوا، مشينا خرجوا ولادي باش يتسخروا يجيبوا الملوي. بانت ليهم عاوتاني بلاصة اخرى فيها la piscine والجوق، يعني بلاصة اخرى احسن من هذه اللي مشينا ليها دابا. ان شاء الله مرة اخرى نمشي ليها ونشاركها معكم. دابا هذه هي الدخلة ملي كتدخلوا، زوينة بصراحة، فيها ال gazon، فيها البلاصة فين تجلسوا ب les parasols ديالهم، بالجامع، كلشي، يعني غزاله وزوينه بزاف. عجبتني انا وعجبت حتى وليداتي، وكاين فين كيلعبوا الدراري الصغار وكلشي، يعني مجهزة. وكاين فيها واحد القضية، كتجيبوا مثلا اللحم ديالكم. دابا في هذا العيد هذا الناس داو اللحم ديالهم في البانيو وداو الكفتة، كيشويو لكم هما من الفاخر، ما عندهم كلشي، كيشويو لكم وكيجيبوا لكم الشوا في الطبسيل ديالهم هما، كيجيبوا لكم حتى كيحطوا لكم، يعني نتوما كتديو لهم اللحم ولا الكفتة وكيشويوها كيجيبوها لكم. واللي عجبني بزاف هو ان الشجر ديال الحامض مدلي تبارك الله. ولادي مشاو يجيبوا الرغايف تما كيداروا كما كتشوفوا بالعواد، بالفاخر ولا بالعواد، زوينين يعني صحيين. وإلا بغيتو تاخذوا من عندها حتى اتاي كتاخذوا من عندها اتاي، بحال اللي مشى اول مرة ما عرفش، يعني الا بغى ياخذ من عندها اتاي ولا طويجنات ولا شي حاجة كياخذ من عندها. المهم عجبتني هاد البلاصة بزاف الصراحة، والله الا عجبتني، وكنتمناكم تزوروها بصراحة. حتى انا قالوها ليا ومشيت شفتها وعجبتني بزاف، راه ما سخيناش نجيو، ما جينا حتى ظلام الليل، حتى يعني ما سخيناش نخرجوا منها مع دابا هاد الجو ديال الحرارة. عجبتني بزاف وتنتمنىكم انكم حتى نتوما تشوفوها وتزوروها. هذه هي الدخلة ديالها، ولدي مسكين جايب الملاوي. هذه هي الدخلة ديال الباب ديالها، راها زوينة ومجهزه، ويعني بالبولات ديالها، بالضو، كلشي بال gazon ديالها، وكتسمع دوك الصوت ديال العصافير. يعني الانسان كيبدل داك الروتين ديال الديور وديال هاد العيد الاضحى وداك الشيء. هنا كاين هاد فين كيلعبوا هاد كورفازو فين كيلعبوا، وهذه هي القهوة، وعاد كتخرج الفيرما على برا. ها هي الفيرما كلها حامض، هاد الشجر كله اللي كتشوفوه مدليه تبارك الله ما شاء الله. حمقني، كنقول لبنتي ناري كندير يدي وندير شي حامضه، تقول لي بنتي حيدي يدك. جا مسكين قال لا خلي اللي بغى يهز الحامض كيهز الحامض، بغيتو تهزوا الحامض هزوه. شوفوا كي دايرة تبارك الله ما شاء الله. وعاد كاين شجر اللي طايب فيهم الحامض وزوين. شوفوا الطبيعة كيفاش دايرة، نتمنى تزوروها ويعجبكم الحال كما عجبني حتى انا، وقلت علاش لا ما شاركاش معكم. ايوا صافي، وجلسنا دابا كنشربوا كويس ديال اتاي والملوي ديال العواد، صراحة زوين. 4 دراهم كبارين تبارك الله، قدهم قداش. نشوفوا الطبيعة كيفاش دايرة، وتما كاين دوك اللي كيديروا الخيل، يعني ما شاء الله غزاله الدنيا، والله العظيم غزاله الدنيا. انسان يبدل شوية. هذا فيرما مكتوبة فيها دار ميمونة، راها زوينة بصراحة. وشو البراد بصراحة نقي، الكيسان يعني مويناتهم اللي كيعطوك موينات نقيقين وزوينه بصراحة. نتمنى نتوما تمشيو تشوفوها. وإلا مشيت المرة اخرى ان شاء الله هذيك ديال la piscine راني غنشاركها معكم. وشكرا على المشاركة ديالكم والمشاهدة و les commentaires زوين اللي كتكتبوا في حقي، ولا لا يخطيكم عليا وعاونوا القناة ديالي تزيد القدام، ولا لا يخطيكم. شكرا لكم وعواشركم مبروكه. وشوفوا الحامض اللي حمقني انا فيها.